السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. تابع الفيديو للاخير، تابع الفيديو. تحياتي لكم، لا تنسى الاشتراك واللايك بالقناة، واشكركم على المتابعة. ما بسم الله. ركز وياي. تحديد بس بالماكينة يكون اول شيء بالماكينة. الطريقة الثانية. متعلم الجديد هاي باوع، لا تستعجل ويا الشارب عدل. اول شيء خطوة خطوة. هسه تجي من جوا عدل. اول شيء من النص تجي. هذا فوق. على كيف، لا تستعجل، بس بهاي تنزل الماكينة هيك حتى يصير عندك سهل بالنص لما تحدد. ركز وياي. تجي بعدين الداخل. ايه تقص شوارع من هنا. فاصل شوي بسيط. ايه قصة بسيطة. خليج يعني. ايه تجي بعدين. ايه الماكينة. اوكي هذا الشارب تقصه من هنا على حد الشفة، على حد الشفة. بعدين تجي اكو شعرات زيادة مثلا تقصها. باوع، ركز وياي. باوع الماكينة. نعم. شو لازم ارجع ايدك؟ شوف الماكينة. مثل المثلث بالخارج. إيه. عدل تنزل اول شيء عدل. قياس لازم ويا الثاني. إيه. الصفحة الثانية. قياس وين؟ عدل. باوع من. نعم. عدل. باوع هسه ركز. نعم هسه صار معتدل. شلون المص. إيه. نفس الصفحة الثانية نفس الطريقة؟ اي اكيد. هسه نطلب من المشاهدين الاشتراك بالقناة واللايك، وحتى اللي ما يحب الحلاقة يمضي لايك على مود غيره يستفاد لكي تصله المعلومات ويصله كل جديد على مود فائدة الناس وجمالية للناس ومظهر حلو. وادعونا بالخير وتفاعلكم معنا لكي يمسي النجاح من قبلكم، ولكم جزيل الشكر والامتنان ليصلكم كل جديد من حلاقة المدريد، علي المدريدي. السكسوكة الخليجية. هسه بعدين عدلها بالموس يعني نفس الطريقة الأولى. إيه. لما تنزل من هنا لهنا على حد الحنج. نعم. على حد الفرة يعني تنزلها هيك عدل. وكمان نذكر اخواني المشاهدين باللايك والاشتراك بالقناة لكي يصلكم كل جديد ونشر الخير والمحبة والجمال، ولكم جزيل الشكر لتواصلكم معنا. اخوكم علي المدريدي. اول شيء ترطب حتى نشتغل بالسكسوكة. ليش ترطب؟ وانا اسالك حتى لا تتأذى البشرة. بعدين شو تسوي؟ مرطبه كريم مرطب. كريم مرطب. إيه. اي كريم؟ كريم مرطب على مود بالموس، ورا الموس ما يتاذى ما تتاذى البشرة يعني البشرة الجلد ما يتاذى. اي هو سؤال على مود استفهام للمشاهد. تجي تحدث بالسكسوكه، تلزم الشفرة، هاي الشفرة راحة شلون لزمتها؟ نعم. تشوف هاي انت متعلم جديد، لا لازم هيك تلزم هيك. باوع باوع ايدي. نعم. لزم الشفرة هيك على كيفك. الشفرة نومها، لا تخليها هيك عادي. مو عاد على مود ما تنجرح. على مود ما ينجرح. ركز وياي. جيد. ركز وياي على كيف، لا تستعجل. نفس شغل الماكينه، بس تنظيف الموس على مود التنعيم والنظافه. حتى يبين التحديد مالتها. بالك زيادة. يعني نفس الشغل القديم، بس الموس ينظف. انت بعدين ليش قصيتها عدل؟ حتى بعدين تنزل على راحتك تعدل بيها. يعني دا اريد اعلمك، يعني شوي شوي تنزل بيها، توقف وين تصير عدله توقف. هاي كلينس. اهم شي نظافتك بالحلاقة، النظافة لا تنساها. يعني بابا شلون لازم السكسوكة، دا اسحب الشعرة السكسوكة هيجي وتنوم الشفرة، هاي الشعراية تشوفها لان هي مخربة السكسوكة تقصها. نعم. شوف شلون صارت؟ جيد، شيء جميل. تجي تركز انت على راحتك، خاف شعرايه زايده شعرايه ناقصه، تعال هنا باوع، شوف هسه هذه الشعرايه زياده تخرب السكسوكه، حتى السكسوكه تصير عدله كانما قالب، يعني مو طالعه، يعني من تطلع كلش حلوه. يعني شوف هاي الشعرايه زياده خليتهن، شوف السكسوكه، باوع عليه، ركز عليه شلون صارت، ركز. تعوف السكسوكه تباوع عليها من بعيد حتى شنو تعرف عدله لو عوجه. هسه باوع على السكسوكه، عدله لو عوجه، اكيد اي صفها عدله صفها عوجه، عدل اعوج. بس براس الشفره لا تخليها تنزل، باع الصبع انا مخليه حتى لا تجرحه. باوع هيجي، انت عندك شيء دافع ما يخليه يوصل للجلد، شعرايه تنومها ماشي. الشفرة تنومها قصدي، بس تقص راس الشعراية. بس كل صارت بالباكيت مش حلو، ما يحتاج لها شيء بعد. وطابع صارت طابع. اي كأنما صابغها هسه تبين. وطابع بالفعل. إيه. حتى يعني شغل السكسوكة شوية مزعج، إذا ما تركز تخرب. يعني شباب إن شاء الله الدرس الجاي راح أعلمكم شلون تحدد الشوارب ويا السكسوكة الخليجي وطبع اللحية إن شاء الله. تحياتي لكم، لا تنسون الاشتراك بالقناة يوصلكم كل جديد، وأشكركم على الدعم ليها، وتحياتي لكم. وإن شاء الله راح أعلمكم تعديل الشوارب ويا السكسوكة الخليجي بشكل مميز ومرتب. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. تحياتي.